صباح النور حسن. صباح الخير. مرحبا بك سيدي بخير. واش بالله؟ الحمد لله. مخرج ديال الفيلم معنا صباح. لو بروميير رول قدم لنا انت حاجه قدم انت المخرج قدم لنا البروميير رول ديال القمر الاحمر هو الاستاذ فتاح نقادي. صباح النور. صباح الخير. صباح الخير. مرحبا بك معنا على ايت راديو. الله يبارك فيك. تو بيان بخير واش بالله؟ الحمد لله. لو فيلم غيخرج غدا في المغرب كامل. كازا غابه مراكش بور لا بروميير سيمين. صباح في لي كيلكو سال دو سينما اللي بقاو هذاك الشويه اللي بقى هذاك الشويه ديال لي سال دو سينما اللي بقاو. لافون بروميير دازت لا سيمين ديرنيير في كازا وفي الرباط. كانت في لا رونيسونس في الرباط. في كازا فين كانت في الريف. كانت في الريف اكزاكتومون. دازت مزيانه تري بيان اوكي. لو فيلم شوف نقول لكم لنا باسكو لا بوند انونس شفتها البارح جاتني تبوليشه في الاخر. الو الفيلم الا شتي البوند انونس جاتك تبوليشه الفيلم اش غيشدك وراه اش غيجيك. سي ان فيلم هيستوريك سي اون هيستوار. لو فيلم بارل دو كوا حسن؟ باش كيهضر الفيلم. Le film il parle de l'histoire de Abdeslam Amer qui est un grand compositeur. Oui. Qui a marqué la chanson marocaine avec de très grands titres. Oui. Comme القمر الأحمر, Rahila, Mi'ad, Château. Le plus important dans cette affaire, c'est que la vie de Abdeslam Amer est liée à pas mal de stations historiques. Oui. مواقع تاريخية اللي وقعت في التاريخ المعاصر ديال المغرب. وهذا جميل جدا لأن c'est vraiment c'est un j'allais dire le film c'est l'histoire d'un miracle. Oui c'est vrai parce que Abdeslam Amer اللي فتح نقادي هو اللي كيدير الدور ديالو. دار الدور ديالو سي ليستوار دان ميراكل باسكو هو غادي يتزاد ومن بعد غادي يفقد البصر ديالو. من بعد سي شوف عرفتي لا جات تبوليشه مو فاش كتقول ليه في لابوندونس انا في سا كتقول ليه مو شنو كتقول ليه انت غادي تكون احسن واحد في الجيل ديالك انت اللي غت واو سا سي يافي. Ce sont d'après la documentation et tout ça sont des vérités. Voilà. فتاح. وي كي جاك الدور انت كي لعبتي الدور؟ يمشيو الناس يشوفوا. انا بون جي سونتي que j'étais bien mais نتمنى يعجب الناس. Voilà, parce que pour jouer ce rôle-là, il faut beaucoup travailler, il faut faire beaucoup de séances avec le réalisateur, avec le scénariste et tout, parce que هنا نهضروا على un artiste اللي كان compositeur ولكن tant qu'il a été un compositeur intellectuel. بالتالي متعاطف وعارف شنو واقع سياسيا. اوكي. يعني الاحداث السياسيه كلها مرتبط بها بطبيعه الحال. هو لي توسكي داك الوقيته توسكي غوش توسكي اسمه مي وقعت احداث محطات سياسيه في المغرب اللي هو جات في طريقه يعني عن غير قصد فهمتي اللي اداته فهمتي. ولكن مالغري تو سا ميزيسيان ماروكان اللي مشى حقق ان طابه في مصر واش عرفتي باش تحقق باش تنجح من بين الملحنين المصريين ديك الساعه محمد عبد الوهاب الموجب بليغ حمدي. وانت يعني ان نونفويون ماروكان ولد القصر الكبير غادي يمشي وكيحقق انطابه. الحلم ديالو عبدالسلام عامر اللي كان ديال هذه الخياط اللي هي سميتها القمر الاحمر. تمام. القمر الاحمر راحله ديال محمد الحياني. اسمع الناس لي جون جيمغي بيان يمشيو يقلبوا على راحله يسمعوها ويعرفوها شكون هي. فوالا القمر الاحمر هي دي حسن ياك. Wow. Là, ce qui est marrant dans cette histoire, c'est que vous passez Hit Radio. Oui. Ça c'est extraordinaire. Bah oui, c'est ça qui est mouchkil parce que chauffe, la jeunesse c'est la jeunesse d'esprit. Et ça c'est l'histoire ça. Là surtout ce que je veux transmettre à travers votre radio, c'est que c'est un film qui va intéresser les jeunes. Non pas il va intéresser les jeunes parce que ils vont vivre des moments et ils vont savoir, ils vont comprendre énormément de choses à travers ce film. Surtout, ils vont comprendre leurs parents. Ça marche. Pardon, un petit moment. Pour les jeunes, c'est d'abord التوتة ديال الساطات تلقى مع 4 5. Il y a une histoire dans العسب فتح. Il y a dans l'histoire. C'est un amour platonique. بحال كانوا مجموعة الناس بكري كيفاش راه يمكن يبغي وحده ما عمرها هضرت معاه ما عمرو شافها كاع وكيمكن هي تكون غير شافت غير شوفها عن غير قصد وكيولي حاسبها حساب
وكيفاش خصو يقلب باش يعاود يمشي عندهم ويلوح لها شي براوي لا مشات شافو خوها ça marche et ça c'est extraordinaire. Il y a une petite histoire في هادشي dans le film. Très bien, donc dans le film on va retrouver déjà c'est une histoire vraie. Oui. Et donc comment ça s'est passé pour la documentation باش تقلبوا باش توجد الفيلم باش تكتب السيناريو؟ On rend hommage au scénariste, le grand scénariste Béchir Karman, qui a fait un travail monstre, un travail sérieux. Il y a toute une documentation, الأوراق وداك الشيء، وكذلك مشى شاف الناس اللي عاشوا عبد السلام عامر، الحمد لله باقيين حيين، شافهم وتذاكر معهم وناقشنا عدة أشياء. وهذا من الامور الايجابيه اللي كانت في الفيلم. دي شوز بوزيتيف سي كو il y avait des témoignages, il y avait des choses qui sont encore. عبد الهادي بخياط تلاقيت معاه؟ عبد الهادي بخياط لا ما تلاقيناش معاه. تلاقيت معاه؟ لا. خبارو ما خباروش؟ تنظن في خبارو يمكن. وي 100% في خبارو. يكون في خبارو. توصلوا ما كاش خبارو قولوا عليه. فوالا كاين شي واحد انتما كاش كيسمعنا هذا الصباح يقولوا عليه باش يكون في خبارو. لو فيلم غادي يخرج غدا في كاع لي صايف في كازا غابة مراكش تشوفوا القمر احمر. اي الو فتاح. وي فتاح هو اللي كيغني. Alors, qu'est-ce qui est intéressant? Alors, فتاح فتاح اسمع مزيان واش كتغني واش انت كتغني؟ فاطمة تسمع الكلام، فاطمة تقول نعم، وفاطمة شفنا ودام، والحق ديال فاطمة قلب من خوها كل غنيمة. محال حلمي يسلم في حقه، محال حلمي تغلب، محال تمشي محيوني ونساوني جوادة وهذاك صافاش تعيطوا بفتح نقا ديال الصباح تعيطوا لي 035 300 شوفوا الفيلم غدا يفوا لي فوار لو فيلم. فتح قول دابا انت قنعنا شنو تقول لنا باش تقنعنا باش يشوفوا الفيلم باش الناس اللي كيسمعونا الصباح يتخادوا يمشيو الفيلم. Un très beau film, un film historique marocain, là, un compositeur marocain, اللي وقعت له بزاف ديال الاشياء malgré lui. Il faut aller voir ce film. un très beau film اللي فيه فتح نقادي، فيه حاتم إيدار، فيه فاطمة زهرة بن نصر، فيه عبد اللطيف شوقي منياري، فيه عبد الرحيم منياري، فيه وسيلة، فيه فاتين هلال بيك، خديجة جمال. فوالا باش ما نساوش شي واحد باش ما يقولش من بعد محمد عياد انس عاقل تامي الهاني في عده خديجه جمال في Donc allez voir le film, ça sort demain, Casa, Rabat et Marrakech. تشوفوا الفيلم ديال القمر الأحمر على القصة ديال الموسيقار عبد السلام عامر. تشوفوا خليكم على إيت راديو.